السلام عليكم la famille، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. خوتي، شكرا بزاف على الناس اللي قاعدة تكومونتي في les vidéos. كما قلت لكم، ان شاء الله les vidéos اللي راح نحطهم منا وجاي راح يكونوا اجابه عن التساؤلات تاعكم والاسئلة اللي نشوفها انا importantes ولا فيها sujet important يفيد خاوتنا اللي معنا في la chaîne، ولا خاوتنا اللي ناويين يجيو للبرتغال، ولا الناس اللي راهم intéressés بال sujet تاع الغربة والبرتغال و l'immigration en général. donc ال sujet تاع اليوم، بلا ما نطول بزاف على خوتي، هو ال commentaire اللي جاني في la vidéo اللي حطيتها قبل فيما يخص كيفاش تلقى عقد عمل والحكاية تاع يبيعوا les contrats de travail et cetera. تخرج لكم لهنا، donc لا ما شفتيهاش روح شوفها. اما فيما يخص les commentaires، donc حنجاوب على السؤال تاع خونا اللي من الجزائر. نحييك خويا وشكرا على الدعم تاعك، راك على بالي باللي راك من المتابعين القدم لهاد la chaîne. donc راح اليوم ان شاء الله نتناولوا التساؤل تاعك اللي خليته لنا في ال commentaire، وشفت بزاف aussi خاوتنا جاو معاه في نفس السياق وطلبوا مزيد من التفاصيل كيفاش تقدر تكونفيرمي contrat تاع السكنة ولا contrat de travail ولا حتى ال NISS وال NIF تاعك الى راهم صحاح cohérents ولا راهم juste مدرحين. وجاتني بزاف aussi تساؤلات كيفاش نقدروا نديروا شهادة السكنة كي نعودوا جايين جدد، وكيفاش aussi نلقاو contrat de travail كي نعودوا جايين جدد. donc فيما يخص كيفاش دير سكنه راح نتناولوا، او شهادة السكن راح نتناولوا ان شاء الله هذا الموضوع في هذا la vidéo. نحكي لكم بالتفصيل تاع واحد جاي جديد ما يعرف حتى واحد هنا في البرتغال، حبه حبه ودرجة درجه، كيفاش يقدر يكري، وين يلقى الكرا، وكيفاش يكري باقل الاثمان، ومن بعد كيفاش يدير ال contrat تاع السكنة اللي بها يدير les papiers. donc هذا الشطر الاول تاع la vidéo. الشطر الثاني في la vidéo ان شاء الله وبايجاز راح نحكي لكم كيفاش تقدروا تكونفيرميو ال numéro تاع ال NISS وال numéro تاع ال NIF تاعكم اللي راهم اصحاح ولا لا. اما فيما يخص ال contrat de travail راح نحكيو عليها ان شاء الله في موضوع séparé. نروحوا directement للموضوع خوتي وندخلوا في صلب ال sujet تاع اليوم ان شاء الله، واللي هو انايا كمهاجر هزيت الفيزا ولا عطاوني فيزا تاع البرتغال وجاي جديد للبرتغال، ما نعرف حتى واحد في البرتغال وما نعرفش اللغة البرتغالية و l'anglais تاعي شوية مكسره، ال français كيف كيف، نعرف غير العربيه. وين تنصحني نروح؟ ما زلت ما ديسيديتش وش من ville نروح، ولكن قالوا لي باللي لشبون راهي ال capitale وفيها بزاف جالية عربية وفيها بزاف les immigrés. donc راح نروح ان شاء الله لشبون، باعتبار انه c'est le vol تاعي راح يديني لشبون ال capitale. راح نهبط تما ونسي la chance تاعي في لشبون، et après اذا ما صلحتليش نروح ل autre ville. ولكن حاب نعرف كي نجي انايا ما نعرف حتى واحد، ما عندي حتى واحد من العائلة تاعي في البرتغال وما نعرف حتى ami عايش لتما، كيفاش نقدر نسكن وكيفاش نقدر نكري؟ و est-ce que نقدر نكري وانا في البلاد ولا حتى نوصل باش نحوس على الكرا؟ est-ce que نقدر نكري غير بال passeport تاعي ولا لازم يكون عندي فيزا؟ ولا يطلبوا عليا وش هم الاوراق يطلبوهم عليا، وش هو الثمن et cetera. donc حنتناولوا هذا الموضوع درجه درجه في هاد la vidéo. donc خوتي العزاز، هبطتي البرتغال، مرحبا بك، راك في l'aéroport وما زلتي ما عندكش سكنه. donc الحلول اللي عندك خوتي العزاز، ولا ما زلتي في البلاد وقرب la date تاع ال vol تاعك وراح تهبط للبرتغال عن قريب ان شاء الله، ما عندكش سكنه وما تعرف حتى واحد، الحلول اللي في يديك هما زوز. الحل الاول انك تجي تبات في hostel، والناس ما تعرفش ال hostel، ال hostel هو عبارة عن اوتيل ولا chambre تبارطاجيها مع ناس واحد اخرين يباتوا معاك في نفس la chambre. تقدر تكون chambre de 4، chambre de 6، وتوصل حتى ال chambre de 8. وكاين bien sûr ال hostel اللي تكون فيها par exemple كيفاش نسميوها، single room ولا private room، وين تقدر ترقد انت وحدك وما تبارطاجيش la chambre تاعك مع حتى واحد. surtout خوتنا البنات اللي راكم جايين جدد، ممكن هذا le choix يساعدكم، mais bien sûr راح يكون غالي، ولكن ça reste moins cher على انك تكري في l'hôtel. هذه الحل الرقم الاول. وكي نقول هذا حل الاول، هذا راح يديبانيك الايام تاعك الاولى، عندك ممكن توصل في الليل وما تعرف حتى واحد، donc لازمك تعقب هذيك الليله. ممكن aussi la destination تاعك ماهيش لشبون capitale وتحتاج دير ترانزيت باش تروح لكويمبرا ولا تروح لبورتو et cetera، donc لازمك تعقب هذيك الليله. ال hostel هو احسن حل والحل moins cher باش تقدر تقضي فيه كيما نقولوا un séjour de courte durée، معناها تقدر تبات ليلة ليلتين ثلاثة حتى اسبوع اذا كنت ما تجيناش بزاف على انك تبارطاجي la chambre تاعك مع الناس. فيما يخص la sécurité خوتي، كاينين اللي شوية ال sécurité تاعهم تكون طايحه، ولكن انت راح تدخل لل site، راح نحط لكم هنا normalement يجوكم les sites المعروفين، عندك Booking.com، Hostel.com، ولا تدخل حتى لجوجل تسيرش directement في جوجل تلقى ال hostels اللي راهم موجودين في ال market، وانت تقدر دير كيما نقولوا classification من ال moins cher حتى ال plus cher، وتشوف aussi classification en fonction ال rating ولا التقييمات تاع الناس اللي باتوا في هذاك ال hostel. donc ما تروحش بزاف رخيص وتقييمات تاعو طايحه، روح للتقييمات تاعو moyenne ولا مليحة ويكون شوية acceptable en termes de prix. donc هذا. le choix رقم 1. Donc ما ندخلش بزاف في les détails خاوتي، عطيت لكم juste كيفاش تعقب الليلة تاعك الاولى. من بعد نروحوا par exemple اذا كنت انت شوية قافز، ولا surtout اذا عندك carte crédit ولا تعرف واحد عنده carte crédit، ولا حبيتي دير كيما نقولوا تحركات شويه، يعني دير شوية effort، تروح juste ل les agences touristiques في البلاد، هما يقدروا يديروا لك un achat avec carte crédit وتخلصهم en دينار. كيفاش دير l'achat avec carte crédit تاعك؟ كاينين يا اما تريزيرفي في Booking.com à l'avance، sinon عندك le choix انك تدخل Uniplaces. Uniplaces خوتي ال site الوحيد اللي يخول انك تكري sans être en contact avec هذاك ال propriétaire تاع الدار اللي تكريها من عنده ولا la chambre اللي تكريها من عنده، ويخول لك aussi انك تكري بلا تعقيدات تاع ورق. ولكن فيه un point négatif، Uniplaces.com، le problème اللي فيه يدي معاك les frais، يدي معاك des frais تاع ال service هذاك باش خلاوك انت تكري هذيك ال chambre تاعك ولا l'appartement. كيفاش نترجموها لخوتي العزاز؟ اذا كنت انت حاب تكري par exemple appartement، تقدر تدخل لل site وتحوس directement على appartement بال surface اللي تحب، بال numéro chambre اللي تحب، وفي ال localisation اللي تحب، وتشوف les prix، تشوف les tarifs، من بعد انت تسيليكسيوني واش من بلاصة حاب تروح. من بعد كيفاش دير؟ تروح par exemple حبيتي تسيليكسيوني، par exemple عجبتك هذه الدار ولا عجبتك هذه la chambre في appartement partagé حبيتي تكريها، تروح directement تكري sur هذاك ال site internet، تكليكي directement على réserver، وبعد ما تكليكي على réserver راح يبعثوا هما notification لل landlord ولا المالك هذيك الدار، يقدر يكسبتيك، يقدر يرفوزيك en fonction ال profil تاعك. Tout simplement ال profil تاعك حيكون كيما profil تاع فيسبوك، راح دير فيه juste biographie تحكي فيها على روحك، قداش عمرك، منين جاي، واش عندك expérience، واش l'objectif تاعك في هذه البلاد et cetera، واش هما les motivations تاعك et cetera. Juste تعرف بنفسك لهذاك الشخص في هذاك ال descriptif صغير. بعد هو en fonction هذيك ال biographie تاعك يحب ياكسبتيك ولا يرفوزيك. تقدر aussi تبوكي قد ما تحب ليالي، كان يشرط يقول لك minimum 30 ليله، كان يشرط يقول لك minimum 7 ليالي، وكان يشرط يقول لك minimum 6 شهور. كل condition تلقاها في حسب ال propriétaire تاع هذيك الدار، هو spécifié كيما نقولوا les détails تاع الانسان اللي حاب يكريلو في l'annonce تاعو في هذا ال site internet. مليح بزاف خوتي للناس، انا استعملته بزاف في ال début تاعي، وكيما قلت لكم يخولك انك تكري quoi que ce soit appartement ولا chambre sans être en difficulté، وما تصرالكش هذيك الحكاية تاع ممكن يصرى لي ال racisme وممكن ما يقبلوش العرب وممكن يشوفوني هيك وهيك، ما يحملونيش، ما يعطيونيش et cetera. Donc هذا le site يخليك تيفيتي هذوما les problèmes الكل. ولكن كيما قلت لكم عنده des frais، les frais تقدر تكون من 100 اورو حتى ل 200 اورو وما فوق en fonction les prix تاع ال loyer اللي حتخلصوا انت. Donc هما يجي قبل ما تخلص، كي دير الكرا تاعك، يعطيوك هما déjà une estimation، يقول لك par exemple ها هو le frais ولا le montant اللي لازم تخلصوا، وها هو le montant de service اللي راح نديوه عليك. Donc انت من بعد تخير est-ce que تعجبك ما تعجبكش، هذه en fonction انت وال budget اللي جايب معاك، ولكن c'est une très belle ولا bonne option للناس اللي جايين جدد. النقطة رقم 3 خوتي العزاز واللي هي Airbnb. Airbnb aussi ماهوش moins cher على Uniplaces وماهوش aussi donné à tout le monde، ولكن للناس اللي جايين جدد ولا الناس اللي عندهم شوية un budget de départ يبداو به، Airbnb aussi حل، لانه ال Airbnb tout simplement الناس بزاف تعرفوا، راح يكري لك شقة ولا راح يكري لك غرفة avec un prix يكون شوية moins cher لانك تكري في l'hôtel، ولكن ça reste quand même خوتي غالي، ماهوش aussi disponible ولا donné à tout le monde. Airbnb مش حندخل فيه في التفصيل لانه الناس بزاف تعرفوا، ولكن ما تعرفوش ادخل juste ل Google tapez Airbnb تخرج لك toutes les informations. هذه هي l'option ال troisième للناس اللي جايين جدد. Donc باش نديرو ملخص الخلاصات، عندك يا اما تبات في hostel، اما تبات في Uniplaces تقدر تريزيرفي من زاير قبل ما توصل، يا اما تبات في Airbnb. لماذا كل هذه الامور؟ لانه بكل بساطة كي تجي انت جيت مازال ما عندكش contrat de travail، مازال ما عندكش des fiches de paie، مازال ما عندكش par exemple les papiers تاعك، مازلتي ما عندكش خدمه، ما تقدرش يا اما تكري بالغلا يا اما ما تلقاش اصلا هذاك الانسان اللي يكري لك، لانه دركا les locataires tant que ولات عندهم بزاف la demande ولاو ما يكريوش للناس الكل، لازم يكريو الواحد اللي عنده خدمه، الناس اللي عندها salaire، الناس اللي عندها مده في البلاد، الناس اللي عندها garant. انت يقدر يكون ما عندكش هذوم الحكايات الكل. اما فيما يخص l'appartement حدث ولا حرج، لازم على الاقل يكونوا عندك trois fiches de paie، لازم يكون عندك l'IRS، لازم يكون عندك contrat de travail، لازم يكون عندك ضامن اللي هو ال garanteur ولا ال garant اللي حيضمن فيك. وكاين حتى يروحوا لك يعني يروحوا لك للبعيد، يقول لك ال garant لازم يكون portugais ومش n'importe quelle nationalité. Donc هادو هم les détails خاوتي حكيت عليهم بزاف في les vidéos اللي فاتوا، مش راح نتعمق فيهم، ولكن حبيت juste نوصل لكم الفكرة فيما يخص السكن. فيما يخص شهادة السكن، بعد ما انا عديت بهذه المرحلة كل، كيفاش ندير؟ نقعد انا حياتي complète عايش في ال hostel؟ Non, حنا قاع حياتي complète عايش في Uniplaces ونخلص ال montant غالي. ممكن yes، ممكن non، parce que Uniplaces كيما قلت لكم راهو site de loyer، site تاع كرا. تقدر تلقى فيه chambre تقعد فيها 5 سنين، تقدر تلقى فيه appartement تقعد فيها 5 سنين، ولكن l'inconvénient الوحيد اللي فيه هو les frais تاع ال service. هذوك les frais service تخلصهم مرة واحده، مش تخلصهم كل شهر، donc ما يخلعكمش بزاف، ولكن راهم مليح ومليح بزاف. كانوا aussi خاوتي اللي جايين étudiants، تقدر تروحوا كيما نقولوا لل université تاعكم ولا لل site تاع ال université تاعكم، تلقاو généralement في هذيك وين يحطوا Erasmus et cetera و les informations تاع Erasmus، تلقاو des codes promo اللي يعطيكم 10 à 15% اللي تقدروا تكريو بها، donc ينقصوا لكم 10 à 15% حتى ل 20% dans certains cas فيما يخص les frais de service. Donc فرزنا امر وين نعقب الليالي تاعي الاولين. درك كيفاش نقدر نجيب شهادة سكن وكيفاش نقدر نروح نلقى سكنه؟ Donc باش تلقى سكنه خوتي العزاز، بعد ما انت تنستاليتي في الاول، رحتي par exemple درتي l'inscription في ال université تاعك، ولا بديتي تقرا، ولا بديتي تخدم، اذا جيتي تخدم، tout simplement لازمك تحوس في فيسبوك ماركت، تحوس في OLX، تحوس في Idealista، تحوس في les sites internet اللي فيهم الديار. وباش تعرف كيفاش تكري لازم يكون عندك numéro portugais، دير numéro portugais، واي annonce تلقاها تعيط في التليفون خويا العزيز، ماشي تطبي SMS وتبعت message وتسنى reply. Tout simplement ماهمش راح يريبونديو عليك، لانه بزاف الناس يكونتاكتيهم. Donc لازمك تهز directement التليفون، تعيط هذاك السيد، يقول السلام عليكم، معك فلان بن فلان، انا جاي وها كيما نقول l'objectif تاعي في هذه البلاد، وهاو قداه ال montant اللي عندي comme budget، حابني كيما عندك 6 شهور، عام، est-ce que تكري لي ولا لا؟ اذا قال لك yes، قول له وقتاش نجي ندير visite باه نشوف الدار وشو من les documents اللي تحتاج. اذا قال لك لا، tout simplement couper عليه وروح شوف numéro واحد اخر. Donc هذا فيما يخص الكرا، مش ندخل فيه في التفصيل لانه تناولت خوتي في des vidéos تلقاهم ان شاء الله في هذا la chaîne. فيما يخص شهادة السكن، tout simplement خوتي ديروا بالكم في حاجة واحده، شهادة السكن كاين اللي يكريلك وهو مديكلاري عند الضرائب، donc حيدير لك contrat de loyer معناها valide ولا régularisé، ما يصرى منها حتى مشكل. Généralement هذوما اللي يكريو بهاد les conditions راح يطلبوا كرا يكون غالي على الناس الاخرين. اذا حبيتي تكري moins cher ماشي مشكل، ça reste faisable و ça reste possible. تقدر تكري moins cher، تروح عند الناس اللي ماهمش مديكلاريين. Donc انا عندي par exemple دار حاب نكريها وما نديكلاريهاش، يعتبر هذا الشيء غير قانوني خوتي. كان ندير لكم غير في ال simulation، ما عنديش الدار ومش قاعد نكري فيها، ولكن باش نوضح لخوتي، كاين ناس تكري في البرتغال عندهم دار يكريوها sans déclaration les taxes، donc الدولة ما تديش معاهم pourcentage على هذاك ال loyer، donc ما يخلصوش عليها ضرائب، وبالتالي يقولوا لك خلصنا moins cher par rapport الناس الاخرين، ولكن ما يديرولكش contrat de loyer، ولا كان داروا لك contrat de loyer مش راح تكون valide 100%، مش حيكون فيها رقم الضرائب ولا ال NIF تاع هذاك اللي حيكري لك، لانه tout simplement ماهوش مديكلاري. كيفاش انت تقدر تجيب شهادة السكن تاعك؟ لازمك دير حاجة بسيطة جدا، تروح تنسكري ال NIF تاعك. كي تنسكري ال NIF تاعك، تدخل ال site internet تاع ال NIF، نحط لكم لهنا اللي هو هذا اللي يخرج لكم في l'écran. بعد ما تدخل لل site internet، tout simplement تكري compte en ligne وتدخل les informations تاعك. بعد ما تولي عندك accès لهذيك la plateforme، تدخل في ال rubrique، تلقى في ال rubrique section ولا في ال site internet هو بعد تلقى confirmer l'adresse fiscale تاعي. بعد confirmer l'adresse fiscale تاعك، تدخل directement تما، juste تطابي l'adresse اللي انت عايش فيها. بعد ما تطبي l'adresse اللي عايش فيها، هما حيحكموا سمانه الى سمانتين، يبعثوا لك رسالة بالبريد، تجيك في البريد تاعك، معناها مش رسالة الكترونيه، رسالة physique يبعثوها لك في البريد تاعك، فيها numéro d'accès ولا numéro de confirmation. انت واش لازمك دير؟ تحكم هذاك ال numéro accès ولا numéro de confirmation، تطبيه sur internet، تولي عندك accès باش تخرج شهادة الاقامة ال fiscale تاعك او اقامه الضرائب تاعك. تمبريمي هذيك الشهادة ب une date جديده، معناها تدخل directement تقولوا imprimer لي هذيك الشهاده. كي تمبريمي هذيك الشهاده، تهز معك هذيك الشهاده، تروح freguesia واللي هي البلدية اللي انت ساكن فيها. اذا كنت ساكن في حي، خلينا نقولوا par exemple كاشكايش، ولا ساكن في امادورا، ولا ساكن في n'importe quel quartier، تلقى البلدية القريبة ليك، تروح عندهم بهذيك الشهادة تاعك اللي جبتيها، اللي هي شهادة السكن تاع الضرائب ولا l'adresse fiscale، تديها لهم وتقول لهم ديروا لي شهادة سكن. يديروا لك شهادة سكن، تمد لهم غير ال passeport، تعمر واحد ال formulaire، تمد لهم هذيك الورقة وتخلص 5 اورو، وبعد 3 ايام، يومين، تروح عندهم تريكوبيري شهادة السكن تاعك. شهادة السكن تاعك تبقى لك valide un mois، تقدر تبوستوليها في n'importe quel secteur، تقدر تبوستوليها في الخدمة تاعك، تبوستوليها باش تحل compte bancaire. تستعملها باش دير crédit bancaire، تستعملها باش دير l'adresse تاعك في ال SAF، donc دير بها كل ما يخص اثبات سكن. هذيك الشهادة راهي valide وراهي تساعدك باش دير كل ما تحتاج انت، وما تحتاج حتى واحد يديرها لك بالسوارد، وما تحتاج تجيب معاك انسان يسني معاك ولا يشهد معاك ولا n'importe الحكايات هذيك الكل. tout simplement دير هذوما المراحل اللي انا قلتهم لك في هذا الفيديو، وان شاء الله تولي عندك شهادة سكن. donc جاوبنا على الشطر الاول في هذا الفيديو. سامحوني خوتي جات شوية طويله، نروح directement وبايجاز نجاوبكم على الشطر الثاني فيما يخص ال NIF وال NISS، كيفاش تكونفيرميو est-ce que ال numéro تاعكم صحيح ولا لا. خوتي العزاز، هنا في البرتغال ال NIF واللي هي مصلحة الضرائب وال NISS اللي هي ال sécurité sociale، في زوز عندهم plateforme électronique. هذيك plateforme électronique تقدر تروح عندها بال numéro de NIF تاعك وال numéro de NISS تاعك، تكري accès لل plateforme électronique، معناها تولي عندك compte في la plateforme électronique. تدخل juste لهذوما les sites internet، نحطهم لكم هنا في l'écran يخرجوا لكم vite fait. تدخل عندهم في زوز، تطابي ال NISS تاعك وتطابي ال NIF تاعك وتكري un mot de passe كيما تحل compte في الفيسبوك ولا n'importe. من بعد كي يولي عندك، اذا عندك ال NIF وال NISS صحاح، راح يولي عندك accès، تولي عندك accès لهذيك ال plateforme. اذا ال NIF وال NISS تاعك راهم غلطين وراهم مدرحين وانت شريتيهم وما درتيهم بالصوارد، غتخرج لك erreur ويقولوا لك هذا numéro de NISS ولا de NIF il n'est pas valide. اذا حبيت تبسط على امرك الحكايات هذه كل، tout simplement هز ال numéro de NIF تاعك وال numéro de NISS تاعك وروح لاقرب مصلحة ضرائب ليك ولا اقرب bureau sécurité sociale ليك، وقول لهم par exemple حبيت ندير à jour l'adresse fiscale تاعي ولا l'adresse في ال plateforme تاعكم. يطلبوا عليك ال numéro de NIF تاعك ولا ال numéro de NISS تاعك، ويطلبوا عليك شهادة السكن اللي انت خرجتيها كما قلت لك في المراحل اللي فاتت. و اذا كانوا ال numéro تاعك غالطين، راح يقول لك tout simplement بلي ال numéro تاعك غلط وراه تم النصب عليك. ما نتمناها لحتى واحد خاوتي، ولكن حبيت نوله juste خاوتي يتبعوا في la chaîne ولا الناس اللي راهم intéressés بالغربه. بارطاجيو خاوتي هاد la vidéo للناس اللي تعرفوهم اللي راهم يسيبليو في البرتغال comme destination. خليكم خاوتي، ربي يسر لكم ان شاء الله، ونشوفكم ان شاء الله في موضوع قادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.